شي حاجة سميتها l'excellence عندنا حتى حنا في الدين ديالنا، ما كايناش غير في الثقافة الامريكيه. ولكن الاغلبية ديال الناس ملي كيسمعوا هذه الهضرة تيقول لك لا حقا داكشي كاين عند الغرب، كاين عند الامريكان. ولكن في الدين ديالنا le prophète ديالنا شنو تيقول لنا سيدنا رسول الله؟ رحم الله من عمل عملا فاتقنه. حنا المسلمين ما مامورينش غير بالصلاة والصيام، حنا مامورين بالعمل. سيدي ربي تيقول في القران: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. ولكن هذا le dernier siècle كلشي يمكن له يلاحظ، c'est devenu une évidence ان la société musulmane والعرب بالخصوص رجعوا حاضين غير المشاكل والاعذار وحاضين الناس الاخرين. لا حقا هذاك ما كيصليش كافر، لا حقا هذاك سني شيعي صوفي ما مزيانش، او لا هذاك يهودي نصراني غيدخل لجهنم. رجعنا حاضين الناس الاخرين، وبالتالي رجعنا بعاد كل البعد على l'excellence، على الامتياز، شي حاجة العمل اللي حنا مامورين بها. وللاسف la majorité الناس كيقلبوا على شي مسؤولين، على des gens اللي غادي يحلوا لهم المشاكل ديالهم. فوقاش غادي نفهموا باللي حنا هما المسؤولين؟ Chacun de nous est responsable de la situation actuelle ديالنا، soit au niveau individuel et même collectif. ملي غنفهموا هذه القضية غنبداو on va commencer à agir de la façon et trouver des solutions. والاغلبيه ديال الناس كيقلبوا على شي مسؤولين. وشكون هما هاد المسؤولين؟ فوقاش غنفهموا بلي ما كاينش شي مسؤول من غير انا مسؤول على راسي، soit au niveau individuel mais et même collectif؟ انا مسؤول على الحالة اللي فيها المجتمع ديالي. Donc اليوم الموضوع ديالنا هو l'excellence. يمكن نهضروا على بزاف ديال الناس اللي كانوا excellents في الميادين ديالهم، par exemple ستيف جوبز ولا دابا ايلون ماسك، او اللي رجعنا في le passé نقدروا نهضروا على تسلا ولا دافينشي. Et même في le sport نقدروا نهضروا على كريستيانو رونالدو، كوبي براينت في ال basket. Mais aujourd'hui اختاريت نهضر لكم على واحد الشخصية اللي قريبه لينا، واحد الشخصية مسلمه، ابو موسى جابر ابن حيان. ابو موسى ابن جابر هذه 1300 عام اعطى le code، الشفرة ديال القنبلة النوويه. اييه، كيفاش دار؟ هو جالس غير بالتصابيح والتصوف ديالو، الاذكار ديالو، انه يوصل لهذا الاستنتاج الغريب. هنا باش كنفهموا le pouvoir و la puissance ديال الدين ديال الاسلام ديالنا و la spiritualité musulmane. ابو موسى كان كيميائي وخيميائي وعالم فلك ومنجم ومهندس وجغرافي وفيلسوف وعالم فيزيائي وصيدلي وطبيب. Il est considéré le père spirituel de la chimie. Et الكليات في العالم كاملين كيعترفوا به وكيهضروا عليه. علاش؟ لانه كتب اكثر من 220 كتاب. هذا عدد ضخم، لاي واحد déjà جرب كتب شي كتاب يعرف شحال صعيب انك تكتب 220 كتاب. هذا السيد il a pu anticiper la fission nucléaire، اي يقدر يعرف ب l'intuition ديالو ان النواة، le noyau، ملي كيتقسم على جوج كيقدر يعطي داك القنبلة النوويه. الكتب اللي كتب ايضا خلاو الخيمياء، اللي هو c'est une science occulte l'alchimie، خلاها ترجع une science réelle، c'est ce qu'on appelle la chimie d'aujourd'hui. و bien sûr مازال كاين بزاف الاسرار في الخيمياء، في l'alchimie، اللي مازال يمكننا حنا نكتشفوهم، surtout حنا المسلمين. علاش؟ لان الثقافه ديالنا قريبه له، نقدروا نفهموا شنو كان كيقول. الاوروبيين صعيب عليهم. حنا المسلمين مامورين على اننا نركزوا على ريوسنا. ربي تيقولنا في القران: يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم. عندنا un grand potentiel حنا المسلمين، يمكننا نوصلوا لامور عديده، يمكننا نطوروا ونحققوا امور كثيره، نديروا اختراعات جديدة ولا اكثر من l'Occident. ولكن خصنا نتعلموا اننا نركزوا على ريوسنا، خصنا نتعلموا اننا نشوفوا les défauts ديالنا، ما نبقاوش حاضين غير الناس الاخرين. هكذا غنقدروا نوصلوا للاحلام ديالنا. حنا المسلمين مامورين على اننا نركزوا على ريوسنا. ربي تيقولنا في القران: يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم. هادشي علاش خصنا فعلا نتعلموا اننا نركزوا على ريوسنا، ما نبقاوش حاضين الناس الاخرين والمشاكل ديالهم، الاخطاء اللي تيديروا، ونركزوا على كيفاش نتقدموا ونطوروا، لان فعلا يمكننا نحققوا شي حوايج اللي l'Occident، الغرب، impossible انه يحققهم. غير خصنا اننا نركزوا على ريوسنا باش نعرفوا الاخطاء ديالنا ونزيدوا القدام حتى حنا. Donc الحباب، مع هاد la vidéo اللي زوينه، بغيت ن annoncer لكم جوج ديال les bonnes nouvelles. الاولى هي اننا غادي نبداو موسم التحفيز. موسم التحفيز هو واحد الحلقات اللي كيطلقوا داك l'esprit de motivation، اللي يطلقوا داك la passion، داك l'énergie positive. بغيت هادشي ينتشر في المغرب كامل ويهضروا الناس اكثر واكثر على la motivation، باش اننا ولادنا يعيشوا بهذا الجو ونخلقوا واحد التغيير في الثقافة ديالنا وفي العمل ديالنا، في الواقع ديالنا. La deuxième nouvelle هو le retour ديال les formations اللي تنديرو، وهاد النوبة غادي نديروه بواحد الطريقة اللي زوينة بزاف. La formation سميتها l'école des bons vivants. L'école des bons vivants، c'est une expérience. C'est pas juste une formation، mais c'est une expérience de vie اللي غادي تغيرك من الداخل. D'ailleurs ما فيهاش غير la théorie، فيها des outils pratiques اللي كيدفعوا الانسان انه يتغير و vraiment يخرج من la zone de confort réellement. C'est pas de la théorie. On vous pousse à faire une conférence vous-même devant le public، plusieurs conférences، et en même temps on vous demande، أولا on vous invite à sauter d'un parachute، à faire des bains de glace et de vraiment vivre l'aventure. C'est ça le slogan de la formation: incarner l'aventure et vivre une transformation incroyable. La formation غتبدا في septembre، la durée ديالها un an. Elle regroupe toutes les disciplines nécessaires pour apprendre le coaching et la thérapie pour les gens اللي باغيين يحترفوا les domaines، mais aussi pour les gens qui veulent vivre des transformations et en même temps apprendre des nouvelles choses et vivre l'expérience de l'école différemment. الله يحفظكم والى اللقاء، مع السلامه.